مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا هذا العلاج CRD Plus. هذا العلاج بمجموعة متكاملة من الالتهابات العامة، بيذن المكونات 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 مكونات. المكونات هي سيبرومايسين ودوكسيسايكلين وتايلوسين وكوليستين واوكسي تتراسايكلين واسبرين وبروموكسين وفلوروفينيكول. هذني كلهن مال التهابات عامة ومال خافض حرارة والتهاب الامعاء، وبي للتيفو، وبي بروموكسين اللي هو المقشع للطيور للحمام وللدجاج همينه. يصير تنطيه كبسولة مرة واحدة باليوم لمدة 5 ايام. هذا المنتج اللي قدامكم، همينه يشتغل على النشلة، على الاسهالات، يشتغل خافض حرارة ويشتغل مقشع للبلغم. والله يحفظكم ان شاء الله.